السلام عليكم، شلونكم يا ولد؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله كلكم بخير ومرتاحين. طبعا الشمس طاقة بيه وصاير لنا صار لنا يعني فترة قليلة ما جاي الا المحل، صار هواي ما جاي الا المحل ولا شايفينه، ويعني كان مواكب وهاي واحنا ما حتى النشر ما ننشر. فراح نروح نشوف. هسه احنا حاليا في المحل، هاي الكياكيل هذا المحل، وراح نشوف. هاي انا صورت مقطع واحد همين مو صورنا انا وامير صورنا، فاحنا راح نروح طلعني ماكو، وراح كل يوم ننزل لكم حلقة ان شاء الله بخير وسلامه. وشباب على فكرة انتم ليش ما تشتركون بالقناة؟ يعني هسه هي قناتي خلها تطب 100 وبعد كيفك، تريد تشترك تريد لا. لا والله عاد الشقة مو صدق ممير. بعد قليل ترى بعد قليل. خل نروح لغد نحكي، يعني هي بعد قليل والطب 100. تعالوا هيك هيك بعد قليل هي والطب 100 مشترك. ليش ما جاي تشترك بالقناة؟ ليش يعني ليش هي قليل والطب 100 مشترك؟ خلى الطوبية يا اخي، خلى الطوبية، مو صدق امير؟ اشتركوا اشتركوا، شيء لكم ابو فاضل ودي حسين. اما يرى عليك الله ايش قد اتعب شو اسمه بالمونتاج، ها؟ ولي حسين اتعب تعب. خل اثبت الكاميرا. تعال والله والله اتعب تعب، يعني ما تتوقعونه التعب اللي تعبه انا. يعني تخيلوا ساعة تصميم، يعني عشان تشوفون مقاطعي قليلة قليلة عن دقيقة دقيقتين، وهذول يتعبون بالتصوير، يعني نصور هاي يتعبون كلش كلش، يعني ما اعرف. يلا تعالوا انا خلينا نشوف شو ماكو، خلينا ادور الكاميرا. يلا يا ولد راح هسه هاي احنا هنا. يا الله يا الله، مقطع البارحة نزلت، هسه نشوف نجي هنا. شوف هسه هاي، شوف جن الاشجار. هلا طبوا الجهاز جوا شوف هاي الاشجار هنا، هاي التلة هنا. راح نصعد فوق. اشوف شوفوا حيدر، هاي راد تكتبها وما صارت، ماكو خلص. ولقيت هنا أنا كتبته وخلص. يوم مقطع ترى مو يعني جاي اشوف شكو ماكو ورا المحل. انا طبعا انا صار لي هواي ما جاي للمحل، ويعني انا ما اقضي وقتي الا بالمحل، يعني ما وقتي اقضي ما نعرف المحل احنا. شوفوا هاي، شوفوا المواكب على فكرة ماكو خلصة. شوف خليتوني انا واقف. شنو ايفون ببالي والحسين نفس تصميم مالت الايفون. تتذكر ذيك المرة من ابوي دوس باللايت وما داس، بس هو لازم هيك الناس. يا ولد عشان امير انت مالي، امير انت امس قل له خل نروح لاحمد ناخذ منه فلوس. قل له يلا مشينا. واحد، اثنين، ثلاثة، شوف. هسه اعطيني انا اصور. جيب الخاولي. هاي قاعد هنا. شنو؟ يا انت ما تعمل زرعات لما يب. اقعد على الطابلة. مير واخرو. يقول اوف والله ضوج. تعال مشينا ورا ورا. مشينا قاعد بالكية بالكية. مشينا نروح غادي عداية. نروح لغاد. طبعا هو احمد يريد يصور فيديو تحشيش. like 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 يريد like، يريد like، هذا يريد like. وين؟ موبايل احمد. بس لا انكسر. تراب هي. على وجع. لعب بيشوبي. لا هي ما انكسرت. بس شنو لو مش اكيد. هاي احنا هنا. شو زني شو الفخاتي. ما يتقرب. هاي احنا هنا باي. باي الهيمة وعلي. الدنيا حارة. شوفوا. هسه علقة. هسه انا شنو اقول؟ شو تقول له؟ تقول له يا احمد نريد فلوس. كيف شلون ستون؟ احنا هاي زرعات. صور هيك. وعلي يشلع القلب. عذرا شباب. اصور. حط موبايلك بجيبك، حط موبايلك بجيبك. ليش؟ لو تحط موبايلك في الستاند وتصور هذا تحطه. هذا. يصير ولا هكذا خلي احط موبايلي بال stand. لا يجوا وياك هذا. هسه فهمتوا؟ هسه تجون تقولوا له احمد نريد فلوس، يقول كم ماكو، تقولوا له قبل بيس والحسين نريد فلوس، يقول خل تروحوا تعطيكم وغيروا. كويس لما اقول احمد اريد فلوس. ما عندي. واو. واو ما عندي منين الفلوس انا. لا لا اسوي يلا وخر وخر. وهذول والله تعبونا بالتصوير، ظلينا كثير وأعلم بيهم وماكو، أعلم بيهم وماكو، وكل شي ماكو. طفينا خسين ذول يضحكون ايش كثير. قوة علي يابا علي. يلا كملنا الفيديو. يلا امير جيب ويت انت تصور. وبيت يلا عبيت تعال خله شارك شنو انت شارب هيك شلون ما كان. خوش 1 2 3 كيو. اوقف اوقف اوقف، قوم تعال اقعد اقعد. ما صور من اطكم. 1 2 3 كيو. هذا ما لا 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 مو حلوة. عفايس يقول اي هاي والله صدق. ولك انت عبقري. لا انت تقول فكرني ولا قلت انت جاوبت على قدام وصاير. تعال اخليه. روحوا تعالوا قعدوا. 1 قوم. 1 2 3 كيو. ليش تضحك؟ ليش؟ الله الله. هي راح قوم يا قوم. 1 2 3 كيو. هسه شوفوا لنا شجرة يلا. هاي صغيرونة، شجرة صغيرونة حلوة. هاي يلعبون هاي الشجرة. إذا جاك حميد، إذا راح يجيك حميد، قل له إذا قال لك شنو هاي؟ قل له دروح عني أنت. يقول لك خاب ايش فيه شنو هاي؟ قل له هاي سالفتها سالفة. يقول لك قول شنو هي؟ تقول له هاي تعطينا فلوس. وش؟ يلا قوم يلا قوم. 1 2 3 كيو. ابو هاي الشجرة. السلام عليكم. السلام. شنو هاي؟ شجرة شجرة. شنو هي؟ شنو تو عني الرجال. شنو هي هاي؟ قل لي هاي سالفة سالفة. شنو هاي؟ هاي تعطينا فلوس. فلوس. إيه. يلا تبيعونها. لا أبيع مليون. ها شو صفنت؟ علي تعبان وذولا ما يعرفون. يلا يلا. 1 2 3 كيو. كافي ايش بيك؟ مي سكت. وهذول الصغار مطفين كل شي ماكو، اعلم بيهم ماكو، اعلم بيهم وماكو، ما يعرفون، واعلم بيهم وماكو. النوب حتى هذا يضحك وماكو، يضحكون ما يعرفون. واعتقد المقطع راح يصير 16 دقيقة لو 17 هيك. مي مو ضاب. يا كافي. يلا علي حتى قلبي قام يوجعني. يلا. صغير. ذاك المكان قاعد تبي فلوس كومة، روح خذها روح. جرب علينا. لا ما تكذب. لا لا جرب. روح. جرب جرب لا ما تكذب روح. جرب. لا جرب جرب. روح قل الكلام ان فلوس غلط ما من هنا. لا جرب. روح يا ولد عشان وقفتها. يلا امشي. 1 2 3. يلا روحوا يلا. يلا مشينا. لا خلاص طق طق. يلا بلوش. اسكت يلا امشي. بلوش. اللي صرت تاجر. صرت تاجر مال فلوس. وراي صار 15 لو ماكو. ايش فيك؟ اقول 3 يوم. خوش طلع 15 يوم ماكو، ما طلعت فلوس. بس لو ضحكوا علي ذولي. كذا حتى ما مزروعة. وقف والقطاني الكعبة اركض. 2 3. قطوني الكعبة. بعد ما اطول. هاي طيب، يا شباب. لابسة حتى انت لابسة. قطوني الكعبة. شباب اليوم انتهت حلقتنا، يا رب عجبتكم استمتعتوا بيها. طبعا شباب راح تنزل حلقتنا بالليل، يعني هسه الدنيا الظهر راح تنزل بالليل. انا حلقت وحلقة احمد، طبوا وشوفوا المقطع راح اسويه فلاش. وصدق عبود.